ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. صراحة مصنع ما شاء الله تبارك الرحمن، مصنع كبير، اللهم بارك لهم، الله يبارك لهم. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. هذا مصنع الورد الطائفي في مدينة الشفاء الطائف، وأسأل الله أن يبارك لنا ولكم وللمسلمين جميعا.